ما تقولش ليا باقي في بلاصتك، ما تقولش ليا باقي ما عارفش شنو غادي دير. الا كنتي سمعتي les vidéos اللي قبل راه خاص يكون عندك système déjà. هي راه داويه معاك انت نيت، وانتي اللي حداه انتي. واحد السلام عليكم، انا رجعت لكم بموضوع جديد. توكلنا على الله، توكلنا على الله. الا كان جوابك اياه انا باقي في بلاصتي، انا غنقول لك واحد الحاجة. انت في بلاصتك ماشي حيت ضعيف، ماشي حيت ما قادش، ماشي حيت حياتك صعيبة ولا ما تتحركش منها غير هكاك. Non، الاسباب اللي مخلياك شاداك، مخلياك اللور، انت ما عارفاش شنو هي. حنا هاد الاسباب تنسميوها الاسباب اللي غير ساكته، ما دايرة لا صداع لا والو، ما تتعرف باش مبلي. OK، وهما اللي غادي نهضروا عليهم اليوم. اليوم غادي نهضروا على الاسباب الخفية والعادات اللي ما كتشوفهاش، الافكار الصغيرة اللي كتحدد حياتك كاملة. وانا متاكدة ملي غتسمع هذا الفيديو غادي تلقى شي حاجة في هضرتي ماشية على حياتك. اول حاجة غنبداو بها هي العدوى، يعني حاجة اللي تتعادى. OK، واكثر حاجة تيتعادى منها الانسان مش الامراض ديال اللي تنعرفو ال typical، يعني diseases اللي كاينين. Non، اكثر حاجة تيتعادى منها الانسان تيتعادى منها من l'entourage ديالو. OK، يعني الطاقة ديالك تتعادى من الطاقة ديال اللي معك، التفكير ديالك تياخذ عدوى حتى هو من هذاك اللي معك، والطموح ديالك حتى هو كتكون معادي من هذاك اللي حداك. كانوا زمان تيقولوا مع من شفتك مع من شبهتك، وكانوا بزاف الناس يتقلقوا من هاد الهضرة ديال non كل واحد الشخصية ديالو، كل ودماغو، علاش الناس تيخلطوا، هذاك صاحبي من زمان، هذاك كبرنا مع بعض، هادي. OK، ولكن non، لا جيتي تشوف الواقع بانه راه ياه، راه اللي شفتك معاه شبهتك، راك فحالك فحالو. علاش؟ حيت l'entourage ديالك، الناس اللي دايرين بيك، OK، مثلا ما عندهمش الشخصية، OK، تيشكوا في ريوسهم، ديما خايفين يجربوا شي حاجة جديدة، شايفين الحياة كلها كحلة، غير تينقرو كيف حنا تنقولوا، غير تيشكيو. راه انت غتولي في حالهم بلا ما تحس. OK، بلا ما تحس. دابا المشكل كون غير كنتي عارف راه غتبقى في راسك. No, without even thinking about it. OK، علاش نتايا غادي تولي في حالو بلا ما تفكر؟ انا نقول لك علاش. لان الدماغ ديالك كيتاثر باللي تيشوفو. بحال فاش هضرت على الفوضى اخر مرة، ياه اي حاجة تتشوفها دماغك تيشدها. OK، يشدها وتي programmer راسك على داكشي اللي تيشوف. فهمنا؟ تفاهمنا. دابا السؤال، هاد السؤال اللي غنقولو لك خاصك تحيدو اصلا من حياتك، اللي هو علاش انا ما تنطورش. غتحيد ليا هاد السؤال، تحطو على جنب وغتحط في بلاصتو علاش انا الناس اللي حدايا l'entourage اللي معايا ما كيعطوش قيمة للطموح ديالي. يعني فيما تتقول شي فكرة تيعطوك، فيما شي مشروع، شي قرايه، شي اي فكرة شما كانت تيكسروك، تيقولك نا انت فين، انت اش تخربق. OK، عرفتي الا سولتي هاد السؤال، بدلتي هاد الاسئلة اللي قلت لك دابا تبدلهم بجوج، غادي تبدا تصفي بزاف الناس من l'entourage ديالك. مزيان مزيان. حاجة اخرى حتى هي تتسالي مع الناس، هي تتسنى اللحظة المناسبة، واللحظة المناسبة ما كتجيش. عرفتي علاش؟ لانه هي راه اصلا ما تجيش. ما كاينش شي حاجة سميتها تنتسنى اللحظة المناسبة. OK، ما كاينش شي نهار اللي غادي تنوض en forme، غتلقى حالك مزيان صافي غادي دير كلشي، هذا باغي تنوض من هذاك النعاس، خصوصا في الشتاء دابا عندك الوقت كامل، النهار بخير، كلشي مزيان. هاد الهضرة راه ما كايناش وما عمرها ما غتجي. هذه انا نقولها لك، يعني الحقيقة المرة اللي غادي تضرك في دماغك. مزيان مزيان. شنو هو اللي تيكون، شنو هو اللي realistic، يعني شي حاجة اللي كاينه في الحقيقة ديالنا، هو النهار اللي تتكون عيان ولكن تتنوض تبدا. مثلا انت ما قادش تنوض الصباح تمشي للخدمة، ولكن تتنوض تمشي. ما قادش تمشي للمدرسه، ما عندك خاطر ما هذا، ولكن تتنوض. النهار اللي تتكون مشغول ولكن تتلقى وقيت، بحال الناس اللي عندهم كذا شغله تيديروها في حياتهم، ولكن عندهم واحد الوقيت اللي يمشيو يشوفوا الفاميله ديالهم، عندهم الوقت باش يمشيو la salle. يعني انت اللي تتلقى الوقت، okay، ما عندك خاطر لتا حاجه، و en même temps هذاك الروتين، ال programme اللي داير انت في حياتك تتبعو. مثلا خصك تمشي la salle اليوم، تتنوض تتمشي، واخا انت ما حاملش تمشي، تتنوض تتمشي، صافي تتبروغرامي راسك على هادوك les routines اللي هكاك. مزيان مزيان. عرفتي علاش هادشي تنقولوا لك؟ لانه راه النجاح ماشي نتيجة للظروف، non، النجاح نتيجة ديال القرار. يعني اي حاجة ما وصلتيش ليها راه بالقرار ديالك، واي فشل كان في حياتك راه بالقرار ديالك، واي كسل تدوز منه راه بالقرار ديالك، okay. اما الا اصريتي على الهدف وركزتي فيه وحيتي ليا هاد التخربيق ديالك ونقيتي ليا حياتك ونقيتي ليا دماغك، okay، وركزتي في هذاك الجول، غادي توصل له، غتوصل له. طبعا حنا واثقين في الله وتنقولوا ربي غيجيب لنا اللي خير لينا وكلشي داكشي، okay، ومعولين عليه. ولكن الا ركزتي على شي حاجة راه غتوصل ليها وخاصك تخدم عليها. اش يقولوا؟ من جد وجد. okay، حاجة اخرى هو انه انت تتحاول يعني تتبغي دير، ولكن انت باقي في بلاصتك. مزيان مزيان، تتفرج ليا في فيديوهات، تاخذ مواعيد، تتجيب هذاك ال planner وتكتب فيه، ولكن تتلقى راسك راه باقي ما درتي حتى شي حاجة. علاش؟ لانه الدماغ ديالنا كيفضل الاحساس بالحركة على الحركة. okay، علاش؟ ماشي حيت هو ما بغيش يخدم، non، حيت هو تيبغي لك الراحة، وانت الراحة ديالك وال comfort zone هو تجلس ما فيك ما تنوض، فدماغك تيسهلها لك، فهمتيني؟ فالتحضير والتخطيط والتاجيل، ولكن ما كاينش l'action، وفي الاخر كتحس براسك بان راه واقف في بلاصتك. So هاد الحاجة خصك تخدم عليها، حتى شي حد ما غيساعدك عليها. درتي شي حاجة خاصك تنوض ليها، سالينا، نوض، دير جميع الطرق. الا رجعتي les vidéos الاخرين قبل غيقولوا لك نوض، غير يضرب ال alarme اللي ما غيكونش حداك، تنوض من بلاصتك، تمشي تغسل وجهك، تفيق، تشرب قهوتك، المهم خاصك تنوض تحرك، ماشي تبقى تفكر، ما تبقاش تاجل، ما تبقاش لا بلاتي لا، non، تنوض ديك الساعة، okay. ومنين ترجع في النهار ديالك، الاخر ديال النهار ديالك، تدخل لدارك، صافي جلستي tranquille، بغيتك تجلس وتسكاني ليا داك النهار في دماغك شنو درتي، وسول راسك واش درتي شي حاجة اللي غتوصلك لشي هدف من الاهداف ديالك. الا لقيتي والو اسيدي راه نهارك داز zéro، ولكن الا لقيتي بان راه درتي شي خطوة، واخا تكون خطوة غير بسيطة بسيطة صغيرة بزاف، ماشي 10 الخطوات، راه نهارك داز تمام وكلشي مزيان وغادي في طريقك مزيان، okay. حياتك الا بغيتيها تبدل ما غاديش تكون جالس في بلاصتك وتبغيها تبدل بوحدها وانت ما محاول دير حتى شي حاجة. بغيت خدمة مزيانه، بغيت نكون ناجح، بغيت حياتي تتحسن وانت جالس في البلاصة. ولكن الا بدلتي العادات ديالك، مثلا بدلتي طريقه النعاس، بدلتي الناس اللي كتعاشر، المحتوى اللي تتفرج فيه، الطريقة اللي كتعامل بها مع راسك، الحوايج راه تيغيروا بزاف وما تحقرهمش كيف تنقولوا. لانه الحياة راه ماشي مرآة للامنيات ديالك، ماشي مراية تتوقف فيها تبقى تشوف الامنيات ديالك، non، الحياة راه هي مرآة للعادات ديالك، والعادات هما اللي تيجيبوا دوك الخطوات اللي باش تنوصلوا لداكشي اللي بغينا. حاجة اخرى، كاينين شي حوايج علاش تنخاف نبدا، علاش كنأجل، علاش كنشك في راسي، علاش هاد الحوايج كلهم خصك تلقى لهم جواب، والجواب راه هو تيجي من شي حاجة اللي قديمة. يعني مثلا شي حد صغر منك قدام الناس، شي حد جرحك وبقات الهضرة في راسك، شي تجربه فاشلة اللي دازت في حياتك وباقا تتكررها في دماغك، فهمتي؟ عشتي المسؤوليات مثلا بزاف في حياتك، هادشي راه تيأثر. اللي خاصك تفهم انه ما تقدرش تبني حياة جديدة على ارض خربانة، يعني خاصك la base خاصها تكون مزيانه. فحنايا خاصنا نحيدو هاد الشيء، نقيو، نشوفوا القدام، نساو الماضي، نساو هذا، ونديروا صوره جديدة لينا باش ما نهربوش من المسؤوليات ونبداو. okay، خاصنا نبداو في شي قنت، لانه الراحة هي اخطر فخ. الراحة كتبان زوينة وهي اللي كتخرج على الواحد. السخونيه، الهدوء، جالس ما تدير والو، لكن راه تتسرق لك سنين سنين من حياتك بلا ما تحس. الراحة هي اللي كتخليك تسد فيديو تكمل الفيديوهات اخرين، هي تتخليك تاجل مشروعك اللي كان يمكن يبدل لك حياتك كلها. تتبقى في الدار حيت هي السهلة، تتخاف من المغامرات حيت ال risque تيخلعك. okay، ولكن راه الراحة ما عمرها ما خرجت شي واحد من البلاصة ديالو اللي هو حاصل فيها كيف تنقولوا. okay، اللي تيبغي يقاد راسو، يطور راسو، هو اللي غادي ضد الراحة، ضد الخوف، ضد التردد. okay، كاينين الناس اللي تيخافوا من المسؤولية مثلا، ما باغيش هو يتبدل حيت عارف راسو الا نجح راه مسؤولية كبيرة هذيك. بحال الناس اللي ما تيبغيوش يتزوجوا تيخافوا من الزواج. okay، علاش؟ لانه خايف من المسؤولية ديال الدراري، ديال المراة، ديال الدار، ديال هادي ديال هادي ديال هادي. فحتى هاد النقطة راها مهمة بزاف. okay، حيت النجاح، اي نجاح تيطلب المسؤولية وتيطلب الانضباط. okay، وتيطلب توقف راسك من لعب الدور ديال الضحية، وتيطلب تودع الناس اللي ما بقاوش مناسبين لك. فبزاف الناس كيبقاو فين هما في الحياة ديالهم غير باش ما يبدلوش هاد الحوايج ويخليو هاد الحوايج اللي يخليوها يعني موراهم. okay، فال message اللي بغيت نوصل، okay، الوقت ديالك جا. okay، النسخة ديالك خاصك تبدلها باي طريقه. باقي عندك بزاف وبزاف ما تعطي، غير توكل على الله وبدا. غير you have to start somewhere، يعني خاصك تبدا في شي حاجة واخا تكون غير صغيرة، غير صغيرة، غير جرب وما تخافش. again انت مضيع حياتك anyways، ما فيها باس الا جربتي شي حاجة. نهارك مبروك، وان شاء الله تكونوا يعني تستافدوا من هذا الفيديو، وتنتمنى انكم كلكم تحققوا الاهداف ديالكم وداكشي اللي باغيين توصلوا ليه.